شوفوا الله الله كيفاه كبروا بيا، الله يكبر بمقامهم ويرفع من شانهم. C'est quoi ça? Je sais pas. يا ويلي، يقول لك les Je sais chats pas ne comment on dit en français ça. شخشوخة هل تاع الفور, c'est ça? Parce que la dernière fois ما تشوكاوش parce que c'est هنا نتلبس mais c'est pas كيما كنت نحكي معاك، ما تنخلعوش. مشوا وكلاو وكاع. انا هذا رحت ناكل، جيت retard. الذهب يتكلم يما فانكرا. ذهب من الزين تاع الحب هاو. Salut. سلام. كي راكم؟ راني عند اختي العزيزه. هاو خويا. الله يعزك. La dernière fois درت لي الشخشوخه تاع الورق واليوم الشخشوخه تاع الظفر. حنا الشاويه غير شخشوخه. Oui, aujourd'hui c'est l'anniversaire تاع بنتها. Tu veux montrer sur les live? هيا. Voilà, viens. Voilà, regardez, elle est trop belle, ما شاء الله. Princesse. La Princesse, princesse. maman. Après, on vous montre les cadeaux, le gâteau et tout. Salon. Voilà. Dis salut ou quelque chose. Salut. Voilà, ok. Je mange juste et je reviens, ok? عندهم بزاف الضياف هكا و les amis تاعها وصحباتها وحباباتها، وانا وين يكون الشي اللحم اللحم تكون الماكله الله الله والشاوي واللاوي والحلاوي نكونوا حاضر. كنت في داري سطارة عاري، وكنت مع ال raclette، مع الفرماج، ومع الكلب تاعي تولو، مع دجاجاتي تيكي تاك وجنجينات، وتعيط لي اختي العزيزه الغاليه، الله يرفع بمقامها ويحفظ لها دارها وعزها ومالها وولادها ويبارك لهم فيها كيما كبرت بيا قدام العديان، الله يكبر بمقامها ويرفع من شانها. شوفوا الله الله هذيك الشخشوخه بزينتها، الله يبارك، ما شاء الله تبارك الرحمن، بالدجاج الله الله وبالمين. عمركم يتخلعوا، عم قاعدين في الصاله وبين نحكي معهم، السلام عليكم، لاباس، الحمد لله. واحد قال لي انت باين فيك la classe و gentil وعاقل ومتربي. دوك يدخلوا، دوك يتفرجوا في ال live، دوك ينخلعوا. هاي لكم ال mini pizza مزينتها والشلاضه بالتونه الله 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 والدجاج. شوفوا même هذا الطبسي تاع فيلم الرساله جابوه لي. شوفوا même الطبسي تاع فيلم الرساله تاع ابو لهب وجابوه لي. شوفوا خايت خايت خايت. دقيقه نعيط لماما قبل ما نفسد الطبسي نوري لماما. شيرين دارت لك dédicace، الله يعزها يرفع من مقامها. شيرين حبي، شيرين اختي العزيزه اللي ما جابتهاش امها، وخويا عمر العزيز الغالي، يا ما بتنا الفجر مع بعضانا نهار وليالي، انا وشيرين في الواتساب للفجر، انا وياها وعمر وميكائيل وولادها. C'est pour ça en fait. شوف، كاين زوج من الناس اللي ما يقدرش السوشيال ميديا نهائيا، مهما قصوا، مهما قطعوا المقاطع تاع les lives تاعي، تاع les vidéos تاعي، باش يجيو بيني وبينهم عداوات كلاشات. زوج، ريبيكا وشيرين، هذو الزوج ما تقدروش تفسدوا نهائيا العلاقه تاعنا. Les pages اللي يخدموا مع هذوك الجماعه، بلا ما نذكر اساميكم parce que راني في مكان طاهر ونقي، مش اللي باغي نوسخ فمي ولا نوسخ هذا المكان الطاهر. ريبيكا وشيرين نحكوا مع بعضانا للفجر ونعرفوا très très bien كلش على بعضانا. معناها مهما قصيتو، مهما كوبيتو، il sait très très bien que je suis ok. هذيك peut-être كارولين، روفيا، اللي علاقتي بهم علاقه سطحيه تاع السوشيال ميديا، يامنوا ويصدقوا قصوا تقطع في la page، وهما déjà les fans تاعي. معناها كي نحل ال live من اللي يبدا لي تم هما يتفرجوا فيه ويكبسوا لي، donc il sait très très bien واش قلت. معناها كي تهزوا مقطع و morceau تكبوه وتقطعوه وتديروا له عنوان عريض، ما مش باش يامنوكم. Bref, laisse tomber. خلينا نعيط لماما. باغي ناكل، باغي نزهى، باغي نضحك، باغي نشطح. فكوني بال politique والقيل والقال والمشاكل. خلوني ناكل تشخشوخه بالدجاج، خلوني نشطح على القصبه، خلوني ناكل الكاطو. ها ماما، مساء الانوار، واش لاباس؟ إيه، راني في le live. إيه voilà. Oui، اي قالت لي non، راني je suis dans le live. Voilà، سلمي عليهم. هذا بديتو déjà من 800 personnes. باش نوريك juste الشخشوخه تاع الظفر، الشخشوخه تاع الظفر. Oui، شخشوخه الظفر الله الله بالدجاج، des mini pizzas، des salades thon fromage، وجابت لي même هذاك الطبسي تاع فيلم الرساله تاع ابو لهب. وراني مع خياتي وخواتاتي في ال live. En live. Oui، وبعد نروحوا. حبيبي، بالصحة والراحة، قول لهم bonne année. ميرسي، يا يسمعوا فيك. بألف خير إن شاء الله. الله يعزك، لا يرفع من مقامك، بارك الله فيك. هيا بعد ان شاء الله. بالصحة والراحة. ميرسي. هيا. سلام. صح، en fait عيطت لماما، عيطت لماما باش نقول لها، parce que عملكم انا ماما موسوسه، انا ما عمباليش شكون اللي ماما كيما ماما. انا الحمد لله ماماتي حيه. انا الحمد لله مامتي حيه ترزق، ربي يطول في عمرها، ربي يحفظها لي، ربي يخليها لي، ربتني على الحنانه، ربتني على القلب الابيض، ربتني على النيه، ماشي كيما وحايد ربي جعل ليهم وجوههم كيما قلوبهم شرشابيل، تالمو قنطوا يماهم بالقنطه، اللهم لا شماتة، خليني نبلع فمي وما نقولش كلام وبعد يتقص ويتقطع ويتبدل الكلام تاعي. شرشابيل، عجوزة الارض الحكاكه، الاعور الدجال، ردكم راهو جاي بالصوت والصورة. بغيتو انا اسمي تربط بكم، بغيتو انا نهبط من مقامي وعزتي ونجاوب عليكم، وغادي نجاوب عليكم. بصح غدوه ان شاء الله، دوك راني occupée، راني ناكل في الشهاوي والهاوي. شوف الله الله، نعت لك العشاء، نعت لحبي. الله يبارك. شوفوا هما تعشوا à 20h الله بالدجاج، درت لي هكا des mini pizzas، une petite salade هكذا، و même الطبسي تاع فيلم الرسالة تاع ابو جهل تاع ابو لهب ودارته لي تاع فيلم الرساله. ها même فيلم الرساله، ها هو هنايا الطبسي. شوف شوفوا كي كبروا بيا، لا غالب، c'est comme ça، هذه سنة الحياة. يعياو يهضروا فيك، يعياو يقولوا عليك كبول، يعياو يقولوا عليك لاجئ وانت تزيري، يعياو يقولوا عليك جاهل وانت قاري، يعياو يهضروا فيك ويقولوا فيك، بصح كاينه حاجه، ربي كان حبك ينزل فيه محبة للناس من عند الله، مهما بغاو يشوهوك، مهما بغاو يديروا لك ويعملوا لك، c'est comme ça. المحبة اذا مدها ربي يمدها ربك، ما تقدروا تديروا والو. يا خي راح تشطح. اصبروا ناكلوا بعد نشطح. انا مصلحة نذبح هالشاك دقيقه، ناكل شوي ونجي ناكل مغرفه ونجي نشطح، نشطح ونجي ناكل، ناكل ونجي نشطح. دقيقة دقيقه، راني جاي راني جاي، صبروا. شفتوا شفتوا، انا دوك ما كليت حتى مغرف، صبروا. راني جاي. انا نعمر كرشي وبعد نشطح. هما كلاو كلاو وشربوا كاع ونضوي الشطح ونشطحوا كرشي خاويه. ناكل الساعه، ناكل الشلح ملح وناكل اللحم الزين تاع ونعمر معدتي وبعد نوض نشطح. يقول لك اشبع يا كرشه، اشطحي يا مصارين. جيرين درت لك في عرس dédicace، علاه ما كان حاطه page هبطاتو؟ علاه ما درتش ليا ال record؟ علاه كيكبروا بيا الناس ويحبوني الناس ما تهبطوش les records، ما تهبطوش les vidéos؟ علاه علاه وحدك ما دار لي ال record؟ ريحة الجزاير، ريحة الشخشوخة، ريحة الشاوية، الشي حكاك عجوزة شنطة محرومة منها، الشي أعور دجال محروم منه، يحلموا بهذه الريحة. Je viens, je viens. مليحة. ها c'est trop trop bon، الله يبارك، ما شاء الله تبارك الرحمن. بنينة. وش اخبار ال live؟ هالراحي هالراحي يا أمية، هالراحي قعدي حذايا منا شوي. هاي اللي كبرت بيا وعرضاتني. ديروا لي abonner، قول لهم. ديروا روحي لي ابعثي لي كاس باش نجيب باش abonner. نعود نبيع لكم الصوالح في رمضان. بنتي هضري، لازم يحطوا ال record ويتهموني يقولوا فوبس خطف طفله من الفاتيكان وراه يخدم مع البابا فرانسيس. Non, c'est mon frère. Voilà، تقعدي ساكته، دوك يسجلوها ويهبطوا يقول لك فوبس خطف طفله، ما تعرفيهمش هذا. والله يقول لك فوبس يخدم مع البابا فرانسيس وخطف طفله من الفاتيكان. T'as aimé les cadeaux؟ Après on va montrer tes cadeaux. بعد نوريكم les cadeaux. Ma petite sœur, elle a aimé la gourde là de Stitch. Oui. Bah, c'est juste des trucs symboliques et voilà. Mais on va pas dire. Là, t'as déjà dit le gourde de Stitch. Ils savent. On va laisser une surprise. Tu vois؟ Ouais. Et t'as aimé le truc de Pikachu؟ Comme ma mère, elle m'a ramené un cadeau. Et il y a un monsieur qui a acheté, qui a un magasin où elle a acheté le tapis. Bah, il m'a donné un cadeau, mais je sais pas c'est quoi. Il a mis le truc. Ah, c'est emballé. Ok, on va voir après. Aujourd'hui, on va vous montrer des produits. Je voulais montrer Hello. ma brosse à dents. Là, moi, il y a... Vous montrer le produit, c'est ça? Non, c'est interdit. Bon, comme penser, c'est un outil dangereux. Un couteau. Ça, c'est Honor. الذئب يتكلم. Manger? Non, c'est pas vrai. C'est vrai? Non, vas-y. Ça fait Manger une partager ensemble. C'est vrai? J'ai mangé deux. عندك ماما كتقول لك قالت لك ما تاكليش وكاع. Non. OK. تقول له جافيل. Mais moi, j'ai pas pris beaucoup quand j'ai mis dans le verre. Tu veux voir ça? Non, ça va, je rigole, t'inquiète. والله يبارك ما شاء الله. بصح بنتك عطتني من هذا الغازوز يقول eau de Javel. شوفي ما فيش même pas الغاز. ما تجابيل. شوفي اني juste كليت من البركه يقول لك مش ما تاكلش والباقي تجريه لي في طبسي نديه معايا. تسهر بيه. À emporter. Maman, قالت لك ناكل في الليل وزيد غدوه نتغدى به. Ça, c'est pour le goûter. وديري لي ثاني هذا السلاطه. ام عماتهم قربوا ما يسقسوش عليهم وانت خيلهم. دوك بعد نهضر على العائله ندير لي بيت الحساب. C'est mon frère. Oui انت خوهم كبير. بعد راح نهضر لكم le pourquoi le comment عرضتني وجابتني وقايمتني وكبرت بيا وش كاين وش ما كاينش. Ouais. Oui, oui. Moi, je deviens encore ça. طرطقها اه اه راني ناكله مخلوق اصبر. Je mange. Non, mais vous allez jouer là-bas. حاسمو راني ناكل. Gobelet شوفوا في gobelet راني في القهوه. دوك ندير دوك تشوفوا شنو ندير عمل الشواطين نضربهم في بعضهم ندير الفتنه. ساره ويني ساره؟ نشكي بيك جاي القهوه هنايا دير لي في gobelet مالفا ساره دير لي في السكوبيتاس وفي الطاس والله الله وكاع انت دير لي هكا في ال jetable بصح ديالي ولا ديالك؟ تاعك عطيتها لي بصح jetable. قهوة تاع jetable تجي. خلاص خلاص خلي الاخر راح يحوس على الفناش. Je rigole, je rigole. هذا normal. هاوليكم الكاطو من الزين تاع نورسان. نورسان شوفوا البالونات. انت تباني هاي ام نورسان. هذه هنا شوفوا اذا ما تعركوش تباني ولا ما تبانيش؟ نحطكم هكا. ما يبردش القلب. بغيت نشطح بقاو يتفرجوا فيا. اجبد عليا انت خلينا نقعد. بغيت نشطح بغيت ندير الزهو بقاو يتفرجوا فيا ويصفقوا. وريهم la tarte وريهم. انتم الزين تاع شوفوا شوفوا يشطح راك في العالمية يا اختي. C'est bon براحتي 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 شافوك راك في العالمية. يا قلبي العالمية. يا قلبي العالمية. شنو خلاو العالمية؟ كيف شوية حبيبي. ها راح نشجع تيمونة الدار مثبتة. كنت انا اللي عارضها ولا هي اللي عرضتني؟ نديرو لك la chanson هنا تاع joyeux anniversaire peut-être. Ignoré, هيا بارك انت. 598. ديري لها chanson joyeux anniversaire ولا happy birthday s'il te plaît. Basculer table, passionné. هاي دايره من تحت. Oui. Télécommande هذه ماشي واحد. آه. قدمي قدمي بس الى 200. تكبسوا بارطاجوا مع عزكم. هاي. Activer. طفي الضوء. Volume 100. واو هاي نغنوا لها، هيا on chante ensemble. هيا ساعة. C'est bon. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. ساعة هذه الساعة. رواية جميلة. سمعت؟ سنة قولوا لها joyeux anniversaire كاع، قولوا لها joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. بالها بودكاست بدلها عربية ولا anglais. Happy birthday to you.